السلام عليكم. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين. نتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير. خصوصا وان هاد الموجه تاع البرد راه ما سلم منها حتى حد، كلشي طاح مريض. حتى انا نيت ما سلمتش منه، وكنصور وانا غير واخا هكاك مريضه وما قاداش ندوي، راني كان درت لكم هذا الفيديو لهاد الوصفه العجيبه اللي صراحه هي اللي شويه خفات عليا. فاش كنديرها كنحس بواحد الراحه، تمنيت اني نشاركها معكم. مادام فعاله قلت علاش لا، لي ما نشاركهاش مع الناس. قبل ما نبدا في لا فيديو المكونات ديال هاد الوصفه، نبداو على الصلاة والسلام على الحبيب المصطفى. اللهم صل وبارك على سيدنا محمد رسول الله. بالنسبة لهاد الوصفة سهلة، ما فيها شي حاجة كثيرة، فقط سكينجبير طري هكا تاخدوه مع العطار. نصف حامضه باش غديريها في كاس، واحد المعلقه ديال العسل اذا كان حر كان احسن، ما كانش خذوا هذاك اللي تيكون مصاوب من الاعشاب، راه كيكون حتى هو فعال. بالنسبه للحامضه انا عصرتها، خديت نصف عصير ديال الحامض وحكيت واحد الحكه ديال سكينجبير طري حتى لجوج حكات هكا. نتمنى يا ربي يخفف المنزل على كل المرضى والشفاء لكل من كيعاني من هاد الامراض، خصوصا اللي عندهم الحساسيه، وهذا راه جاهم قاصح بزاف. وبالنسبه لهاد الوصفه راها بسيطه البنات، سهله في التحضير. هنايا خديت واحد جوج حكات، هنايا درتهم ديال سكينجبير طري، ضفت ليهم داك نصف حامضه، ممكن ديري غير في الكاس اللي انت غتشربي فيه، انايا هنا باش نبين لكم. وغادي نضيف العسل. في هاد الاثناء غادي نحرك مزيان حتى تنسجم ليا داك الحامض مع العسل، مع نحركو مزيان. مني غادي نحركو غادي نخوي عليه الماء طيب. بالنسبه للبنات الماء يكون طيب مزيان، واللي عندهم هاد المقراش ديال الضو وبغيتي الماء حيت هو غير كيطيب اوتوماتيكمون تلقائيا كيطفى راسو. بسموا ديك الغطا ديالو، خلوها هكا محلوله. الا خليتوها محلوله راه غيبقى الماء كيطيب، يعني غيفوت درجه الغليان. وحنا ديك القياس اللي بغيناه طيب مزيان باش يطلق لينا داك سكينجبير ويتحلل مع الحامض. صافي غنخليوها تقريبا 1 دقيقه بالماء، تركز لينا الحامض مع سكينجبير 1 دقيقه. وغادي الا بغيتو صفيو. بالنسبه للوليدات الصغار صفيو ليهم، وبالنسبه لينا حنا الكبار قادين نشربوه بديك الطريقه. صافي غادي نخوي الماء طيب ونعمر الكاس صافي. وهكا غتحصلي على واحد المحلول اللي ساخن مرطب، صراحه هو اللي نفعني انا، ونتمنى انكم تجربوه لانه فعلا مفيد وفعال. واحسن توقيت تاخدي فيها هذا المحلول مع الصباح بكري، فاش يلاه كتفيقي على الريق وقبل ما تنعسي. انا راه حتى في الخدمه كنديرو هكا، هو اللي معاوني وكيلطف حلقي، والحمد لله على كل حال. قبل ما نكمل الفيديو، راه قصير، قبل ما نكملو نتمنى البارطاج البنات، هكا كتعاونونا لايك ابوني، اللي عمرو ما اشترك يفعل الجرس باش يوصلوا كل جديد قناتي. والى اللقاء في فيديو قادم بحول الله.